الدين والكرم وحليف العلم والحكم نبي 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 يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشان والدرج رسول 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 فجزيتم كل صالحة وبلغتم منتهى الهمم بشير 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 وصلاة الله خالقنا تتغشى سيد الأمم مصطفى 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 غير أن الفضل مرتقب من عظيم الفضل والكرم كريم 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 والفقير المحض معترف منه بالإفلاس والعدم رحيم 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 يا وفي اللحد والزمام وحميد السعي والشيم أمين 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 أحمد المختار سيدنا عدد الأوراق والديم كامل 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 كامل
या वजीह الدين والكرم وحليف العلم والحكم نبي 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 Plaza Music Center